قبل ما نبداو الفيلم ما تنساوش تصليو على النبي. وكيبدا الفيلم ديالنا بجون وجين، وهما مع المستشارة العلاقة الزوجية. قالوا المستشارة بلي العلاقة ديالهم ما بقات كما كانت في الاول، بداو يحسوا بلي الزواج ديالهم بدا كيفشل، وبداو يعاودوا لها كيفاش تلاقاو اول مرة في كولومبيا، اللي كانت واحد الحادثة تقتلوا فيها شي ناس مهم، والبوليس بداو كيفتشوا على اي واحد مسافر بوحدو. وقبل ما يقبطوا عليهم تلاقاو مع بعضهم وتعجبوا ببعضهم وعملوا باللي هما مع بعضياتهم باش ما يشدوهمش البوليس. وهنا تعرفوا على بعضهم وسهروا الليل كامل، ما كاين غير زيد كوبليه وديك الديسكو ديال زين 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 ولا classe، بغيتك الليلة غير راس بالراس. وانتم عارفين اللي كمان الناس عايشين غاية. اي والله يمسحكم يا الكفارة. المهم كانوا جوج كيحسوا بالسعادة وسعيد حتى هو، وهما كيتسركلوا مشاو يلعبوا واحد اللعيبة الصيد، وجي لعبات ولكن ما ضربت حتى هدف. وناض سي جون اللي شير عليهم ما زقل حتى وحده، وجين حست باللي فشكال هادشي وقال لا الحظ المبتدئ. وناضت جين وشدات المكحله وعينك ما تشوف غير النور حتى تصدم جون وقالت له حظ المبتدئين. ومشى جون عند واحد صاحبو وقال له بلي غنجوج بجين، وصاحبو قال له واش انت لاباس الساطيك ما سحرات لك واقيلا مسكون، خرج اليهودي يلا خرج. وتاجي مشات عند صاحبتها وقالت لها تزوج بجون، وصاحبتها قالت لها نفس الشيء. ومن بعد ما دازت 5 سنوات ولا 6 على الزواج ديالهم، كنشوفو جون وجين عايشين في واحد الدار، وكنعرفو بلي حياتهم رجعت مملة بزاف وما بقاتش ديك العلاقة كما كانت، وكل واحد كيدير اللي بغا. حتى ملي كيكونوا خارجين الصباح بالطوموبيلات ديالهم ما مفاهمينش، حتى حيد ندوزان لا تندوزان، وكانوا كيشكوا في بعضهم بزاف. وجون ملي كيرجع للدار عاد كيلبس الخاتومه، وجين كانت كتجبر في الحوايج د جون شي نقاط. وجين قالت لجون كيف دوزتي نهارك؟ قال لا مزفت فحال وجهك. ناري على راس الحمار، زفت وجهك درتي ليها، بغيتي تقول فحال crème caramel نوتيلا وصافي بركة انا تشدني la crise ديال راس الحمار. وجين قالت لجون كيف جاوك الرويقان جداد؟ قال لا ما عجبونيش، ما عرفتي علاش بدلتيهم. جين قالت له انا عجبوني وهاك خذ راس الحمار. من بعد جون خرج الزبل حاشاكم، وجين كانت قادرة توقف على الكرسي وتحرك بتوازن كبير، وغير جون جا بدات جين مد ليا القرعة ما قدرتش نوصل ليها. المهم جون كيرجع لعند الطبيب وكيقول له علاش رجعتي بوحدك؟ جون كيقول له بلي هو كيحس بلي ما بقاوش مفاهمين وهي مراتي وباغي تكون سعيد، وكيعاود له شنو كيوقع لهم. مثلا واحد الليلة كان في بيت ناس وجين كتقرا وطلب منها تطفي الضو باش ينعس، قالت ليه 5 دقائق ونطفيه. وجين كانت مع الدكتور كذلك وقالت له بلي الحياة ديالهم رجعت ممل، والدكتور سقساها على شي حاجة وخبيها، ولكن جون كملت الهضرة وما جاوباتوش، وقالت له بلي واحد الليلة كانوا جالسين كيتعشاو وجون قال لها تعطيني الملاح، وقالت له جين ها هو وحدك، وقالت للدكتور بلي هي هايده مصنوعة. نتوما فاهمين عقلية الفيمينيستات، صافي دوز حيد اللي تعصبوا عليه، وزعما هي ما محتاجاش تكذب عليه، وكل واحد عنده حياته الخاصة. ومن بعد جون كان كيتفرج وجين كانت كتهضر في التليفون، وقال لها جون اتصل بيا باش نعرف شنو واقع لك. وخرجت جين وتا جون خرج، وصل جون ونزل من الطاكسي، وجين حتى هي وصلت لواحد الفندق ودخلت. وكنعرفوا بلي جين داخله لواحد ال chambre باش تعمل سترافانكاس، عاود قولوا لي شنو سترافانكاس. المهم جون دخل لواحد الكازينو والسيد كان فوق اللوز، وبقى كيفتش على بيت الماء، ودخل لواحد البيت جبر فيها القمار وقال لهم بلي باغي يلعب معاهم، وجبد لهم عمر والزربان خافان لعب معاهم. وجين كانت في ال chambre ودخل عليها استاذ السرافانكاس وقال لا تقلع، عاود ساقسيني واش السرافانكاس كتلعب بالحوايج. وجون ما كان على بالو والو، مرة رابح مرة خاسر. وفجأة دخل عليهم واحد وقال لجون يخرج حيت ما كيعرفوش، وجون عرفوا عليه بواحد جوج القرطاسات وكمل على اللي باقي كامل ودا الفلوس ومشى. وجين كانت رابطه الاستاذ، ومن بعد ديك اللعيبة دراق العراق والحراس سمعوا شي تخرشيش ودخلوا الطالب. وجين كانت سيبات من البالكون وجات حدا الطاكسي مع. المهم جين وجون مشاو عند الجيران ديالهم اللي كانوا عمالين واحد الحفلة، وجون جالس مع الرجال كيشربوا وكيتناقشوا في داكشي ديال الرجال، وجين جالسة مع النساء وحتى هما نفس الشيء كيهضروا في داكشي ديال النساء. وواحدة طلبت منها تشبر العاي، وجين ما عرفتش كيفاش تشبرو، من حقها هي تشبر شي sniper شي RPG، اما العايل صغير لا ما يمكنش. ورجعوا للدار وجون قال لها بلي اليوم كانت مزيون اللي كانت هازه العايل، ومشاو للمخزن ديالو اللي كان عامر اسلحة وقنابل، ومن اللي تشاهت روحها. وجين مشات للفران. واش واقيلا طايب شي كيك؟ لا واه الزمر. وشوف نسا الحرات هادو هما نسا والا بالا. ودات سلاح وخرجت، وجون خرج ومشى للمكتب فين خدام وتلاقى صاحبو ايدي. وهنا كنعرفوا بلي جون خدام في واحد الشركة القتلة المأجورين، وكان مطلوب منه يقتل واحد تاجر المخدرات الملقب بالدبابه، وهاد خونا مشبر عند البوليس وخصو يقتلو قبل ما يقتلو شي واحد اخر. وجين مشات حتى هي المكتب ديالها، وحتى هي كانت خدامه في واحد الشركة القتلة المأجورين، وهاد الشركة كتنافس مع الشركة جون. وفي نفس اللحظة كان مطلوب منها تقتل نفس الشخص اللي هو الدبابة. وبداو يجمعوا المعلومات، وكان الموقع فين تتم العملية في الصحراء، وجين كانت تماك موجده ال matériel القنابل واللعيبات، وكانت عماله شد القنابل باجهزه الاستشعار، وهي جالسة كتراقب العملية. شوية خلط جون ودمر الاجهزة الاستشعار كاملة، وجين ضرباتو بسلاح وهي ما عرفاش بلي جون، ولكن مات حيت كان لابس واحد السترة واقيه. وهو يجبد الحبيبة ال RPG ودمر بها ديك الكوخ، وتماك دمر المكان القنابل اللي عمالها الجين. ولكن خونا الدبابة كان بعيد وفلت بجلدو، وجون جبر واحد PC محروق ومشى يشوف واش يقدر يصلحو، وجبر العنوان المكلف بالصفقه ومشى يشوف هاد العنوان. والمصيبة كيجبر ديك العنوان هو العنوان الشركة اللي خدامه فيها جين، وحتى جين كانت كتشوف الفيديو اللي صوراتو ولاحظات بلي هاد خونا كان كيعمل شي حركات كتعرفهم جون بوحدو اللي كيعملو. وباش تاكدت ملي شافتو لابس واحد الصباط جون، وجون عيط لجين باش يشوفو فوقاش العشاء، ومشاو للدار. ومع وصل راجل حاسب بلي شي حاجة تماك، ولكن زعم ودخل للدار. ومع الدخلة جبر جين كتسناه، وهو كيحاول يتصرف عادي وعطاتو يشرب معاه، ولكن هو ما ساقش وخواه، وبقاو بجوج كيتصرفوا في شي شكل. وجين بدات توجد الطابله، ولكن جون هز الموس، وملي جين بغات تقطع اللحم بالموس الكبير زرب عليها وداها من يدها، وكملوا هما منيكرين من بعضهم. وتا الماكلة ما كانش قادر ياكلها حتى كلات هي عاد قدر يبلع الماكلة. وناض يكب النبيذ وبغى يجربه، وطلق للقرعه وهي بلا ما تحس شبرات القرعة في الهواء، ومن بعد تلقات لا زعما ديك اللعيبة ماشي انا. ودغيا ناضوا وجراو باش زعما يجيبوا باش يمسحوا الشراب، وجون جاب سلاح وجين هربت بالطوموبيل، وجرى موراها جون وبقى تابعها حتى لحقها، ولكن ضرب واحد قرطاسه ماشي بالعاني. ولكن جين سحاب لا خصو يقتلها وديمارا الطوموبيل وبغات تطحن مو، ولكن جون طلع على الطوموبيل وبقى معلق حتى قدر يهرس الجاج الطوموبيل ودخل عندها. ولكن جين تسيبت من الطوموبيل وخلاتو يتكركب بالطوموبيل. وجون مشى عند صاحبو ايدي وقال له جين بغات تقتلني، وايدي قال له عادي حتى انا كانت مراتي خصها تقتلني. ولكن جون قال له يا راس الحمار لا بغات تقتلني بالمعقول حيت هي من الشركة المنافسة. ايدي تصدم وما عرف ما يقول، وتا جين كذلك. وعلى غدا جين جابت صحاباتها وركبوا الكاميرات في الدار ودات الاسلحة كاملة جون. وجون مشى عند التجار ديالو وداه معاه للدار باش يتغطى فيه. وملي دخل للدار جبر جين دات الاسلحة كاملة، وجون واش فرح واش كاع الله اعلم. وجين هي وصحابتها بداو كيفتشوا على جون، والمفاجاه جون كان في شركة جين وعيط له وقال له بلا يفجر الشركة كاملة، وجين قالت ما تقدر تعمل والو. وجون خلط عليهم وجين دمرت المعلومات كاملة اللي في المكتب وهرب الفريق كامل. وملي وصل جون جبر غير جين، ولكن ما بغاش يقتلها، وجين كملات وهربت. وجون رجع عند صاحبو ايدي ودا معاه ديك السلة اللي حرقوا فيها الملفات، وهما كيهضروا موسوسين لا توقع شي حاجة. وجون جبر في ديك السلة واحد الورقة د واحد الشركة كتسبنا تماك، عرف بلي هذاك المقر جديد ودخل للمقر وعيط لها وقال لها بلي ما تعرفش تقتلوه ومن الاحسن تستسلم. ولكن جين هداتو قتلوها تفجر l'ascenseur، وهي باقا كتحسب 3 2 تسمى boum. جين ما عرفات والو، وصاحبتها قالت لها بلي صحاب لي كتهضر د الصح وشفتي صحابات بالمعقول. وجين خرجت كتجري مخلوعه عليه وجبرات غير العجاجه. ومن بعد مشات لواحد ال resto كانوا كيمشيو ليه بجوج، وبقات كتبكي وكتشرب. وواحد الساعة حست بلي شي واحد كيعمر ليها الكاس، وفرحات حيت هاد خونا هو جون، وبقاو كيهضروا عادي. وجون قال لها اجي نشطحو، وهما كيشطحو موسوسين من بعضهم. جون جبد الجين الموس وجين جبدات سلاح الجون، ومن بعد بدات كتبكي ومشات للطواليت، وتماك تسمى boum. جون عرف بلي جين هي السبب، دار لقاها كتهرب، وخرج جون من موراها وهو واقف واحد بيوخو قال له كتسمع. جون رد البال وخشى ال costume في الصندوق وانفجر، وتماك سرق واحد الطوموبيل وعيط لجين واتفقوا باللي يتلاقاو في الدار. وقبل ما يدخل جون، جين دخلت فيه بالطوموبيل وزبقاتو للدار، وتماك جون سخط ودخل من السرجم للطابق الثاني ومشى جاب واحد الفردي مخبى عنده، وتماك عينك ما تشوف غير النور والقرطاس يترعرع وليدي هاك شد زيدك هادي. وفي الاخر. هزوا السلاح على بعضهم، ولكن جون هبط سلاح وما بغاش يقتلها، وجين قالت له قتلني ولكن ما بغاش. وتماك عرفوا بلي هما كيبغيو بعضهم وقرروا يعملوا سترافانكاس. وملي سالاو بقاو جالسين مهدنين. يا سلام، هنا كنعرفوا بلي سترافانكاس عنده دور كبير. وجاو الجيران يشوفوا الصداع اللي سمعوا، ولكن جون قال لهم غير كنبدلوا الديكور، وديكور هذا معلم. المهم جالسين كيعيشوا اللحظة حتى جبروا واحد القنبلة طالت عليهم، وتماك علق حمادي وشمخات بالقرطاس، وبالغلط واحد القنبلة جات حدا واحد البوطه د الغاز وانفجر المنزل، ولكن قدروا يفلتوا ومشاو للدار جارهم وسرقوا له الطوموبيل. مسكينه جارهم ضحية عز عليا مسكين. وهما هاربين جبروا شي طوموبيلات تابعينهم وبداو كيتبادلوا معاهم القرطاس، وجون كيتقاتل وجين حتى هي، حتى قدروا يهربوا ومشاو لعند ايدي. وجون عاود له كلشي، وايدي قال لهم باللي خصهم يوصلوا للهدف الاخر باش يعرفوا شنو واقع، حيت الشركات ديالهم باينة هما اللي مورا هادشي. وقرروا يمشيو لعند الهدف ويحاولوا يعرفوا شنو واقع. ومشاو وجون دخل عندهم، وجين كانت مكلفة بالكاميرات واجهزة التحكم، وقدروا يوصلوا للهدف وخرجوا وداوه في الطوموبيل ومشاو لواحد الاوتيل وبداو يسجلوا فيديو باش يكون الدليل ديالو ويعرفوا شنو واقع. وبقاو كيستجوبوه، ولكن الهدف ما بغاش يهضر. ولكن جات جين وجمعات مع امو بواحد التمرميقه وهو يقرب كلشي، وقال لهم باللي الشركات ديالهم جوج اتفقوا باش يقتلوهم اللي عرفوهم مزوجين، وهو غير خدام في واحد الشركة منه. وتماك عرفوا باللي هما الهدف ماشي الدبابة، وعرفوا باللي هاد خونا عنده واحد جهاز تتبع في الحزام ديالو. وفي ديك الساعة خلطوا عليهم بهليكوبتر والطوموبيلات والدنيا مقلوبة، وجون وجين تخباو في واحد القادوس حتى مشاو المقاتلين، عاد خرجوا ومشاو لواحد السوبر ماركت وتجهزوا. وتماك شمخات المعلم واللي تقدم غيندم والدق بالسكت، هاك اجي انت وزيدك هاد، والفرحه تاعهم والاجواء. وجين مع شافت المواس فرحات بحال اللي شافت شي diamant. وجون كيتقاتل معاهم، جين ضرباتو بواحد الموس رجلو، جون ما جبر ما يعمل مسكين كمدها وسكت، يمكن سترافين كاس خدم. ومن بعد شمخات بالقرطاس ودخلوا ال ascenseur، وتماك عم الصمت فجأة. ومع الخرجة رجعوا بالزربة وطلعوا للطابق اللي فوق، ومع الخرجة بدات المطحنة. ولكن هاد الجوج خطار، كتفهم ديك نضربك وما نخلي اللي ضربك، وهي هادي حبيبي. المهم خوتنا مقاتلين معاهم وفي نفس الوقت واكلين الدق، وغير ديك السترات هما اللي كالاو عليهم، اما كانوا كيسرحوا الناس في الاخر. ومشاو تخبعوا وبداو كيوجدوا راسهم وقرروا بالله يخرجوا. وتماك عينك ما تشوف غير النور حبيبي، وعملوا واحد الدويتو خطير دوس حيد. المهم مرة عاطين الظهر مرة بالوجه، والقرطاس يترعرع حتى سالوا مع كلشي وبقاو غير هم. ومن بعد كنشوفوهم مع الدكتور، وقال الدكتور لجون شنو الاحساس ديالك ملي عرفتي مراتك قاتله مأجور؟ جون قال له بعد الساعات كيكون خصني نقتلها، ولكن الحب ديالي ليلى ما كيخلينيش، وعاد دابا كنحس بالمتعة معاها. وجين قالت باللي الخدمة ديالهم خلت العلاقة تتحسن بزاف. وقال لهم الدكتور شنو عملتم مور هادشي؟ قالوا له باللي بنينا المنزل واسسنا الشركة ديالنا. والى هنا وينتهي فيلمنا، والله يعطينا شي انجلينا وصافي. وكنتمنى تديروا subscribe وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد وتكبر العائلة ديالنا، وما تنساوش الاعجاب الزوين. واخيرا عواشركم مبروكه، ويلا adiós.